قعدت يم ريلها وهم مغتاظين، قال لها ارجعك يوم لو يومين، الى رغبة يا حره وانت تفتهمين، عطشان ورايد ترويني. قالت له اذا تاخذ رغبتك خاف ما توفي، ويتهمون بخيانه وهذا كل خوفي. تعرف وضعي انت وتعرف ظروفي، بتشيخ وكلفيل اخواني. الله الله. تقول له اريد لي كفيل لهاي الحكاية، اريد ان ابو فاضل يشهد بهاي. قال لها رضيت وشدوا الراية، وبعيونه الشيطان يلالي. ما وفى بكلامه ومشي ما وده، ما وفى بكلامه ومشي ما وده. وبعد كبرت بطنها وطالت المدة، الخبر واصل لابوها ورحمة ما عنده، واختاض وشفاها دلالة. الله. 7 اخوان عندها تفاقهم تجدع. ابو حسين من ذبوا عقلهم كل عذر ما صح، بس صاحت لابوها بصوتها المنبح، وعقالك ريل الغشاني. الله. وعقالك ريل الغشاني. وقعد يمهم ريلها وطول لسانه، قالوا له عليها وقال مو شان، اذا واصل لخيتي واصل فلانه. قال لهم بيش تطلبوني؟ قال لهم بيش تطلبوني؟ قال لها ابوها ايش عندك من اعذار تنذبحين لازم حتى طم العار. قالت للكفيل الراس يرهب حار، عباسي عنزل كافلها. وراحوا للكفيل ووقفوا على الباب، حلف موش ابن هذا ومن حلف شذاب. راحوا للكفيل ووقفوا على الباب، حلف موش ابن هذا ومن حلف شذاب. سمعوا من بطنها الطفل رد جواب. الله. سمعوا من بطنها الطفل رد جواب، انا ابنك والله الحجاني. الله. الطفل صاحب بطنها ونطق العباس، هذا الزلم ابوي سمعت كل الناس، غشاها وغدرها وما قعد احساس، شد رايه وغش المقروده. الله. سلامتك. الله.